أم البنين، أم البنين، أم البنين، أم البنين، أم البنين، أم البنين. يما شي تقولين روحي، انا روح حسين بيا، قلبي لا جمن ويقلي تعبيها الغضرية. على هواك ثقيل، عود نفسك فدوى راحت لك. يما شي تقولين روحي، انا روح حسين بيا، قلبي لا جمن ويقلي تعبيها الغضري. يما شفته ويا خواته طفحت براس الحمية، حسين ما محتاج كل شي بس قريته بعوزلي. حسين ما محتاج كل شي بس قريته بعوزي. من الصغر متعود عليه، ابكى ظلن من اخلي اخيها. من الصغر متعود عليه، ابكى ظلن من اخلي. ام البنين، ام البنين، ايدك وجوابك. أم البنين، فدوى لا تبكين يمي غالية دموعك يا بختي، فدوى لا تبكين يمي غالية دموعك يا بختي. انت ام عباس ضحكي موش ام حي الله انت. قلبي بارد هذا يوم البي طلقتي، وبالدرب ما راح افقدك، بالدرب ما راح افقدك، عند زينب ام واختي. بالدرب ما راح افقدك، عند زينب ام. شيلي راسك يا ام عباس، بيك راح تسولف الناس. شيلي راسك يا ام عباس، بيك راح تسولف الناس. ام البنين، ام البنين، خادم خادم. فدوى لا تبكين يمي غالية دموعك يا بختي. شاعرها المتفضل دائما ابو حرة احمد المشرفاوي. فدوى لا تبكين يمي غالية دموعك يا بختي، انت ام عباس ضحكي موش ام حي الله انت. ارد اروح القلب بارد هذا يوم البي طلقتي، بالدروب ما راح افقدك، عند زينب ام واختي. شيلي راسك يا ام عباس، بيك راح تسولف الناس. ام البنين، ويلا ويلا. تجاوب ام البنين. روح يا ابن حسين غالي يأمر عليك وعلي، روح يا ابن حسين غالي. الغالي ولو ذبحة ومالت الله، ولو ذبحة ومالت الله. هسه هاي شلون حيرة حسين حيارني وجفاني، ما معودني على فقد ولا نسيته، لا نسيته. روح يا ابن حسين غالي يأمر عليك وعلي، المني يا ابن التفارق، المني يا ابن التفارق، وانا امك مو مني. ايش راح تقول لام البنين؟ بالك وياي. انا كنت شويه كلش، انا كنت شويه كلش، لان جبتك مو شويه. جابت حسين ويا زينب جاش اقول انعزتي، اخ ذمه يا وليد برقبتك، موت من حشمك اختك، ذمه يا وليد برقبتك، موت من حشمك اختك. ام البنين، ام البنين، ارجع له تسمح لي خدمتك. ام البنين، روح يا ابن حسين غالي يمر عليك وعلي. اريدك بمن تجاوبني، خلي بالك وياي. وين نهاية كل شطر تقول يا حسين روح يا ابن حسين غالي يمر عليك وعلي، يا حسين المني يا ابن التفارق، وانا امك مؤمنية. انا كنت شوية كلش لان جبتك مو شوية. جابت حسين ويا زينب جاش اقول انعزكي، ذمة يا وليد برقبتك، موت من حشمك اختك. ام البنين، ام البنين، ذمة لا ترجع لسالم الا اخوك وياك واخته. جواب جواب. ذمة لا ترجع لسالم الا اخوك وياك واخته. اموت وتقطع قبلهم حتى اقول ان راسي شلته. ذمة لا ترجع لسالم الا اخوك وياك واخته. اموت وتقطع قبلهم حتى اقول ان راسي شلته. فدوى لحسين انت وانا وتعبي وطلوق الطلق. فدوى فدوى لحسين انت وانا تعبي وطلوق الطلقته. حسين مو وحدك تحبه، حسين مو وحدك تحبه، يمكن انا اكثر عشقته. ايش راح تقول العباس؟ بالك وياي. اخ موش شي ابن وضوى العين، موش شي ابن وضوى العين، انا احبك لاجل الحسين. موش شي ابن وضوى العين، انا احبك ام البنين، ام البنين، اعلى اعلى. ام البنين. الراي راي حسين يا ابني وانا اروح وياك ودي. عندك على بعد. الراي راي حسين يا ابني وانا اروح وياك ودي يا حسين. حتى اظل ابكي عليهم واضحك من الطيح ولدي يا حسين. كلها راح تروح باكر ضال ببيتك ايش عندي يا حسين. المن رايحه بالصياط متوني حسن، بالصياط متوني حسن، ارد اضم زينب بستي يا حسين. حتى رد انفاق دمتون بلكي ترضع لامك معون، حتى رد انفاق دمتون بلكي ترضع لامك معون. ام البنين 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 ام البنين.